شكون هادي؟ هاد البوغوصه. راه نشوف ابتسام الحملاوي. ايه، على ايام كورونا، نعقلو عليك، نعقلو عليك مزيان، ولكن بوغوصه ابتسام، ولكن العقل خاوي. طالعه ب5 على 20، خمسة باش تحيدي العين زعما، 5 على 20. عاطينك رئاسة الهلال الأحمر وانت عندك 5 على 20. قلتي ليها على هاد الحساب انا لا حطيت ال CV ديالي عندكم تعطوني رئاسة الجمهوريه. انت كي درتي ليها؟ اش عطيتي في المقابل؟ قالوا لك à l'époque دوري فدورتي. ابتسام، الساعة ب5 جنيه والحسابه بتحسب. Anyway، سمعنا بانك مستبده، اللي كتحطيه في راسك مثقف، كاتب في المستوى اولا دون المستوى، كتحيدي ليه السروال. اويلي، هادشي اللي سمعنا في التسريبات، كتحيدي ليهم السروال حرفيا حرفيا. كتمشي عند الجدرميه والبوليس وتبدلي في المحاضر، ديروا قبطوا فلان وفرتلان وفلانه ويحيدوا لهم السروال. اويلي اويلي ابتسام، مفكرين، مثقفين، كتاب، كلهم في الحبس، اللي على برا غير الناني والنانو والنينا، شوقي بن زهره، وليد كبير، وعمي ميرو، امير ديزاد اللي نشوفوه ان شاء الله في بلاصة عمي مجيدو، نعيط ليه عمي ميرو. اويلي، كتحيدي لهم السروال، هذا كله كبت. هادشي في خبار عمي مجيدو اكيد وفي خبار عمي شنقريحه. هو براسو كان سروالو واحد النهار هبط. كاين عمي شوشو، ان كنت ناسي افكرك. دابا هادو غير تسريبات، ما خفيه كان اعظم، يحيدوا لهم ال boxers. Peace.